المهرجان الثقافي الدولي الصيف الموسيقي Été en musique. جبنا لكم في هذه السهرة des artistes top: سميرة براهمية، فلان et بانيا. هذا ال rendez-vous راح يكون la soirée تاع الأربعاء 23 اوت à 22h بمسرح الهوائية الطلقة الكازيف. La musique تجمعنا وتفرحنا.